كاوازاكي او لا ناوي في شي نهار تشريها، انا نعطيك ثلاثة المعلومات اساسيين اللي واحد النهار غادي يفيدوك. اجي معايا. اول نقطة اللي نهضر لكم عليها هي الساروت ديال كاوازاكي عنده طريقه خاصة باش كيتستعمل. اذا ما عرفتيلوش هذه الطريقة هذه راه يمكن لك تخسر موطع ديال الساروت ويمكن لك تطيح في المشكل. اجي معايا باش تجنبوا هذا المشكل هذا. اول حاجة ملي كنخشيو الساروت خصنا نرجعوه شويش اللوري باش يمكن له يفتح. دابا الضمان مجدود عندنا، نرجعوه شويش اللوري باش يفتح. اذا ما رجعتيش يدك شويش اللوري بحال هكذا، شوف ها هو، اذا ما رجعتيش بيدك شويش اللوري راه ما غاديش يخدم وغادي تطيح في المشكل. وثاني حاجة، اذا بغيتي تدور الموتور، هذا الموتور هذا تبارك الله راه فيه 230 كيلوغرام، يعني 230 كيلوغرام راه ماشي سهلة، راه 5 ولا 10 كيلو كطيح كتفك. بغيتي تدورو، كنتي في شي parking اولا في شي passager موطع ضيق وبغيتي تدورو، كيفاش غادي تعمل؟ نوريك اسهل طريقه. شوفوا، اول حاجة غادي تكيو هنايا، ثاني حاجة غادي تجبدوا من هنايا بحال هكذا وتدوروا الموتور كما بغيتو رديتو. هذا دوروا الموتور كما بغيتو رديتو. النقطة الثالثة اللي غادي تكون اساسية هي هذا الموتور هذا، خصوصا هذا ال version فيه جوج ديال ال modes، فيه mode éco و mode sport، وقليل اللي كيعرفهم. اذا ما عرفتيش تمشى بهم غادي يكون consommation ديال الموتور ديالك طالعه بزاف وغادي تضر جيبك. اجي معايا. اذا شفتوا معايا هاد العلامة هادي ديال mode éco، و mode éco كتانولا اوتوماتيك وكتخدم اوتوماتيك، ديكسيريتي كتانولا اوتوماتيك، واذا نقصتي grattage وبدلتي بشوية شالك كتخدم اوتوماتيك. هذا ما كان. partager فيديو مع الاصدقاء ديالك باش تعمل الفائدة، ونتلاقاو في فيديو جديد. تشاو.